ده امتحان شامل على المنهج اللي هو لحد نص 3. ماشي. عملناها ازاي يا ليلى؟ يعني احنا هنقول 1 بلس 1 هيديني 2. بس لو صوتك مش واضح لي. قطع ولا مش واضح ولا ايه؟ بنقول 1 بلس 1 بلس 1 يبقى equals 2. 1 بلس 2 بيديني 3. 2 بلس 3 بيديني 5. 3 بلس 5 بيديني 8. ده 1، ده التاني، ده التالت، الرابع، خامس، سادس، سابع، عايزين تامن، تاسع، وعايز التاني. يبقى 13 و 8 هيبقى 22 21 مش كده؟ و 13 و 21 يبقى 34. 34 و 21 يبقى 55. الاختيار سي 55. ده السؤال الأول. السؤال الثاني جنرال تيرم. جنرال تيرم، مين عمل جنرال تيرم هنا؟ طبعا هنا أول حاجة أول نمبر 2 تايمز 3. طيب يعني معنى كده لو ال n ب1 يبقى أقول n بلس 1 تايمز n بلس 2. أي نمبر ملتبلاي اللي بعده. يعني لو حطيت ال n ب1 ماشي، لو حطيت ال n ب1 يبقى ايه 1 بلس 1 ب2 و1 بلس 2 ب3. طيب لو جبنا اللي بعده لو حطيت ال n ب2 يبقى 3 تايمز 4. لو حطيت ال n ب3 يبقى 4 تايمز 5. يبقى هي تبقى n بلس 1 في n بلس 2. طبعا كويس ان السؤال تشوز بايه بنعمله بسهوله، يعني ان انا بختار او بجرب، غير لما يجي لي كومبليت طبعا بيكون في صعوبه شويه. طيب the sequence دي is a increase ولا decrease ولا constant ولا alternate؟ بنجيب ايه؟ بنجيب كم ترم كده t1 يبقى equal ايه 2 over 1 minus 1 يعني equals ايه 1. 2 over 1 ب 2 minus 1 ب 1. طيب t2 تمام يبقى ايه يبقى 2 over 2 minus 1 يبقى 1 minus 1 ب 0. t3 يبقى 2 over 3 minus 1 يبقى نيجاتيف 1 over. واضح ان هو بايه بيقل. تمام. ممكن اعملها بقى بطريقه ثانيه ان تي ان بلس 1 اعملها ماينس تي ان. لو طلع greater than 0 يبقى increase، لو طلع less than 0 بيبقى decrease. طبعا يبقى هنا واضح ان هو ايه decrease لانه بيقل 1 وبعدين 0 وبعدين نيجاتيف 1 over 3. طيب the nth term برضو of the sequence دي برضو بالتجربة واضح ان هي تبقى 2 باور n over n. يعني 2 باور n 2 باور 1 over 1 equal 2. ده t1 اهو. طيب t2 equal t2 باور 2 over a over 2 يبقى 4 over 2 equal 2. t3 يبقى 2 باور 3 over 3 يبقى 8 over 3. تمام. تاني هو واضح ان الاجابه دي انا بالاختيار وبالتجربه هتبقى الاجابه دي. ازاي؟ ان هنا بتقول 2 باور n over n. 2 باور 1 over 1 equal 2. 2 باور 2 ب 4 over 2 يبقى equal 2. 2 باور 3 ب 8 over 3 ب 3. 2 باور 2 4 t4 يبقى 2 باور 4 over 4 يعني 16 over 4 equals ايه equals 4. تمام. نشوف اللي بعد كده. تمام. ماشي. هنا عايز ايه السيريس دي نعملها سيريس بالسميشن نوتيشن. ده هنا بعمل 3 وبعدين 6 وبعدين 9. واضح ان هي 3 ار يبقى السميشن هنا 3 ار.
تمام، من اول طبعا ار 1 لحد الانفينيتي اللي هي تبقى الاختيار ايه. تمام، هنجربها كده، هتلاقي ان هو بيعمل ايه تايمز 3 تايمز ار. طيب هنا the value of the series دي طبعا ممكن حد يقول احطها على الكالكوليتور وتمام مفيش مشكله، بس نتعلم ان احنا نجيبها برضو ازاي. summation من r equal 1 لحد 15 ل r square plus من r equal 1 لحد 15 r plus من r equal 1 لحد 15 اللي هي 1. كل واحدة ليها ايه؟ ليها قانون. دي قانونها ايه؟ n الار سكوير ايه؟ حد فاكر؟ مين فاكر؟ مين حلها؟ n times n plus 1 في 2n plus 1 over 6. وهنا n في n plus 1 over ايه؟ over 2. وهنا cn اللي هي ال1 دي تبقى cn. over 2. يبقى هنا n اللي هي 15 n plus 1 اللي هي 16 2n plus 1 اللي هي 2 times 5 15 ب 30 plus 1 يبقى 31 over 6. تمام، plus n اللي هي 15 times 16 over 2 plus cn اللي هي 15 times 1. نجيب ده بقى نحطه على الكالكوليتور، وقلنا ممكن نعملها بالأصل على الكالكوليتور، تقريبا طلعت كده 1375. تمام. طيب the value of the series هنا from 7 to 23 برضه نفس الكلام. ممكن اعمل ايه summation من r equal 1 لحد 23 ل 3r minus summation من r equal 1 لحد 6 للايه ل 3r. تمام، يعني هجمع من 1 ل 23 واشيل من 1 ل 6 يبقى فاضل لي من 7 ل 23. تاني هجمع من 1 ل 23 اللي هي الجزء الاولاني اهو، اشيل منه من 1 ل 6 يبقى فاضل من 7 ل 23. يبقى سميشن 3r. طبعا هنقول 3 كونستانت برضه نفس الكلام n في n بلس 1 يعني n اللي هي 23 تايمز n بلس 1 اللي هي 24 over ايه؟ over 6 minus من n 3 برضو في n اللي هي 6 في n بلس 1 اللي هي 7 over ايه؟ over 2. طلعها برضو بالكالكوليتور، اللي حلها طلعت كام؟ تقريبا 765 ولا كام؟ دي بعديه فيها الفور. ممكن استخدم الكالكوليتور في ان انا اجيبها. علامة السميشن عارف ليه مش بتطلع هنا؟ يعني هتبقى equal 765. طيب نشوف اللي بعد كده. All the following sequence are arithmetic except مين؟ طبعا هنا لو عملت أي ترم ماينس اللي قبله يديني constant يبقى دي إيه؟ arithmetic. يعني لو عملنا 7 minus 3 4 11 minus 7 4 15 minus 11 4 يبقى دي arithmetic. دي صح. تمام. طيب نيجاتيف 11 نيجاتيف 15 يبقى بيعمل ايه؟ ماينس 4 نيجاتيف 4.
نيجاتيف 4 برضه هنا نيجاتيف 4، يبقى بينقص نفس الرقم دي ارثمتك. تعالوا لدي 21 اوفر 5 يبقى بيعمل ماينس كام؟ 4 اوفر 5 ماينس 4 اوفر 5 وهكذا، دي ارثمتك. ناقص دي طبعا مفيش حاجه اسمها 1 اوفر 2 1 اوفر 4، يبقى مش بايه هنا زود او نقص 4 النيجاتيف 1 اوفر 4، لكن هنا رقم تاني طبعا يبقى مش دي، ودي اللي مش ارثمتك. طيب هنا R3 consecutive arithmetic sequence عايز قيمة ال A الارثمتك، يعني دي فكرة المين برضو، ان المفروض ان ده بلس ده الاثنين دول لما اعمل لهم بلس وديفايدد 2 يديني اللي في النص، او 2 تايمز اللي في النص بيديني ده بلس ده الاول والثالث. تمام، يعني لو قلنا A و B و C ثلاث ارقام الارثمتك سيكونس قلنا يبقى 2B equal A plus C. تمام، يبقى هنا 2 اللي في النص 2 5A to الميدل 5A minus 1 equals 2A plus 1 plus A 6A plus 3. يبقى هنا بيدي 10A minus 2 equal 2A و 6A يبقى 8A 1 و 3 يبقى 4. أحل الإيكويشن دي هطلع قيمة ال A، يبقى 10A minus 8A equal 4 plus 2 يبقى 10 minus 8 يبقى 2A equal 6 يبقى A يبقى equal 3. تمام، يبقى الإجابة تبقى 3. بص معلش سؤال عشان النقاشين خرج صوت ولا خرجت؟ كل شوية بيخرج أصلا. تاني. In the arithmetic sequence whose first term 5 و Tn equal Tn plus 1 equal Tn plus 3 يبقى الفيرست ترم دي arithmetic sequence، يعني ال A equal 5 ال A equal ايه؟ 5. ماشي؟ طيب افهم ايه من الجملة دي؟ انا ممكن اعوض بيها بس افهم منها ايه؟ لو انا عملت كده Tn plus 1 minus Tn يبقى equal ايه؟ equal 3، يعني هجيب ال Tn دي جوه هنا كده Tn plus 1 minus Tn equal 3. طب مين ده بقى كده؟ ده ايه؟ ده الدي اللي بنزوده، يبقى الدي equal 3. اي ترم ماينس اللي قبله بيديني 3، يبقى احنا هنا الدي بايه؟ ب 3. طيب تعالوا نجيب تي 5 اللي هو A بلس 4D، الاي ب 5 بلس 4 الدي اللي هي تبقى 3، يبقى 5 بلس 12 يبقى equals ايه؟ equals 17، يبقى تي 5 equals 17. تمام واضح؟ يبقى احنا طلعنا هنا. كان ممكن امشي بقى واحده واحده احط ايه؟ كان ممكن اقول ان هنا مثلا احط الايه؟ ان تي ان احطها، يبقى هنا احط تي 1، يعني ان انا اقول تي 2 لو ما احط الان ب 1 يبقى ايكوال تي 1 بلس 3، يبقى تي 2 ايكوال تي 1 عندي اللي هي ال 5 بلس 3 ب 8. طيب وبعد كده يبقى تي 3 ايكوال تي 2 بلس 3، يعني 8 بلس 3 بقى 11، يبقى السيكونس ايه؟ 5 وبعدين 8 وبعدين 11 وهكذا. يبقى الاي ب 5 والدي ب 3 اطلع برضه تي 5 بنفس الطريقه. بس اعتقد الطريقه الاولانيه بالملاحظه تبقى افضل كتير. طيب تعالوا نشوف بعد كده. in the arithmetic if the arithmetic mean of the two numbers x and 26 is 21. المين بتاع x وايه و 26 is 21، يعني المفروض ان x plus 26 over 2 equals 21، اللي هي برضو لو ال A وال B وال C في arithmetic A sequence يبقى ده اسمه قلنا الارثمتيك مين، يبقى 2B equal A plus C، يعني A plus C على 2 over 2 equal B. تمام؟ يبقى هنا ايه؟ يبقى بقول ان
x plus 26 over 2 equal 21 يبقى x plus 26 هعمل ال 2 times 21 يبقى 42 يبقى x equal 42 minus 26 يعني يديني ايه 16 يبقى ال x equal 16 تمام. طيب the arithmetic mean of the two numbers دي سهلة على طول مباشرة إن 8 plus 12 over 2 equal 20 over 2 شايفين الامتحان سهل إزاي وبسيط؟ مش عارف ما حليناش ليه أهو يبقى 8 plus 12 over 2 equals إيه 20 over 2 يبقى equal 10. اللي بعد كده the value of the series دي using summation notation هل دي arithmetic؟ لو احنا قلنا 7 وبعدين 12 وبعدين 17 يعني احنا بنزود 5 يبقى دي ارثمتيك تمام. يبقى الاي هنا ايكوال 7 ماشي والدي ايكوال 5. انا ممكن عشان ما تعبش نفسي ما دام عرفت ان دي ارثمتيك اشتغل بالجنرال تيرم اللي هو تي ان ايكوال اي بلس دي في ان ماينس 1 ان ماينس 1 يعني التي ان الاي ب 7 الدي ب 5 تايمز ان ماينس 1 تمام. يبقى ايه 7 بلس 5 n minus 5 يبقى 7 و 5 يبقى 12 يبقى 5 n ايه بلس 2 اللي هي ممكن اكتبها 5 r بلس 2. كم ترم بقى 1 2 3 4 من 1 ل 4 يبقى الاجابه دي ممكن احطها على summation notation من r equal 1 لحد 4 5 r بلس 2 تمام. السؤال اللي بعد كده اللي هو 14 the value of arithmetic mean arithmetic series دي equals الفاليو بتاعتها برضو نفس الكلام ممكن اجيب لها السميشن على طول ممكن استخدم الكالكوليتور دي طريقه ممكن ان انا افكها واحده واحده دي طريقه تانية ممكن ان انا ما دام لقيت ان هي arithmetic series يبقى انا اشتغل بشغل الايه الارثمتيك يعني ان انا اجيب T1 equal A 2 times 1 plus 1 يعني equals 3 واجيب اخر ترم اللي هو T5 2 times 5 plus 1 يبقى equals 11 يبقى معايا ال A equal 3 تمام ومعايا ال L اخر ترم اللي هو equal 11 ومعايا ال N اللي هي 5 ناقص الدي اجيب الدي ازاي؟ اجيب مثلا T2 يبقى equal 2 times 2 plus 1 كذا طريقة ممكن أحل بيها. أنا مش محتاج الدي على فكرة. 4 plus 1 يبقى 5 يبقى الدي ب 2 ما هي معايا بالمرة أهي مش محتاجة لأن القانون بتاعي SN equal N over 2 في A plus L يبقى ال N equal 5 over 2 في ال A اللي هي 3 plus ال L اللي هي 11 يبقى 14 5 over 2 times 14 يبقى equal 7 times 5 يبقى 35. تاني يبقى احنا جبنا أول ترم حطينا الار ب 1 جبنا أول ترم حطينا الار ب 5 جبنا آخر ترم تمام. يبقى اشتغل على طول بالقانون يبقى اس 5 هم 5 لان ب 5 يبقى 5 بار 2 في A بلس L 3 بلس 11. لو انا عايز اشتغل بالقانون الثاني كان ممكن بقى اشتغل اجيب الدي اشتغل بالدي اللي هو القانون الثاني n اوفر 2 في 2A بلس D في n ماينس 1 تمام. يبقى من غير ما اجيب اخر ترم بقى مش هحتاج اخر ترم هنا يبقى 5 اوفر 2 2A اللي هي 2 تايمز 3 ب 6 بلس الدي اللي هي 2 في n ماينس 1 اللي هي 4 يبقى 5 اوفر 2 تايمز 6 بلس 8 برضه 14 تطلع 35 تمام. يعني في طريقين يا اما اجيب اول ترم واخر ترم واشتغل مش محتاج الدي او ان انا اجيب اول ترم طب ما بس. كنت استخدمت ها قوانين السمشن نوتيشن. تمام. ما انا قلنا في الاول كده ان انا كان ممكن اعمل بالسمشن نوتيشن 2r بلس 1 بالظبط كده كان ممكن اقول 2 والان عندي
5 times 6 over a over 2 plus a 5 times 1. تمام، نفس الكلام برضو هتطلع 30 plus 5 يبقى equal 35. ده جميل طبعا وطريقة كويسة برضو، لكن ان انا بس هنا عشان انا عارف ان هي فيرست ديجري او ان هي arithmetic series بالمرة قلت نطبق على قانون الايه؟ قانون السميشن او السيريز. طيب the value of the middle term of the sequence. الميدل term هجيبه ازاي؟ الميدل term هيبقى 2 plus 128 over 2 130 over 2 يعني 65. شكرا، بمنتهى البساطة، مش محتاجة حاجة. مش محتاج اجيب اخر ترم الاوردر بتاعته كام واجيب الترم اللي في النص كام وبعدين اجيب قيمته، لا مش محتاج الكلام ده خالص. تمام، اول ترم بلس اخر ترم على ايه؟ على 2. تمام، في سؤال في دي اجيب اللي بعدها. طيب question 16 the average rate. كده احنا دخلنا في الديفرنشيشن، خلصنا الالجبرا كده. The average rate of change of function f(x) equal x bar 2 when x varies from 3 to 3.1. يبقى average a of h equal fx2 minus fx1 في كذا صورة ليها over x2 minus x1. تمام، يبقى equals fx2 اللي هي ايه؟ قلنا دي x1 3 دي x1 و 3.1 دي x2. يبقى 3.1 باور 2 minus 3 باور 2 over 3.1 minus 3. تمام، دي اللي طلعت 6.1 مش كده؟ هتطلع 0.61 over a 0.1 يعني 6.1. تمام، مظبوط. طيب نشوف اللي بعد كده. the average rate of the rate of charge function is if أو is in f is 5 أو equals 5 where x varies from 2 ادي x1 ل 4 ادي x2 و f2 equals a 6. تمام، يعني احنا قلنا الافريج ريت اللي هو f2 fx2 minus fx1 over x2 minus x1. تمام، يبقى معنى كده fx2 x2 اللي هي 4 يعني f4 minus f2 اللي هي، او خلينا دلوقتي في الاخر نتعوض على ايه؟ x2 اللي هي 4 minus 2 طلع بكام؟ طلع ب 5. يعني هنا المره دي بيديني الافريج. تمام، يبقى ال 5 دي ايكوال ايه؟ f4 f4 اللي هي مش عندي اللي انا عايزها، هي دي المطلوب، ماينس f2 اللي هي ب 6 على 4 ماينس 2 اللي هي 2. نعمل بقى ده تايمز ده، يبقى f4 minus 6 equal 2 times 5 10. يبقى f4 equal 10 plus 6 يبقى equal 16. تمام، طيب هنا if the function is f1 equal 5 و f dash 1 equals 4. هنقف شويه عند الايه؟ عند السؤال ده لانه محتاج تفكير شويه. معنى ان f1 equal 5 يعني الفانكشن دي قيمتها عند ال1 ب 5. طب f داش يعني التانجنت بتاعتها او f داش بايكوال ايه؟ 1 equals 4. يعني الفانكشن دي عند ال1 الديريفيتيف بتاعتها عند ال1 equal 4. يعني معنى كده انها ديفرنشابل. يبقى الفانكشن دي انا اكتشفت ايه؟ اكتشفت انها is differentiable. يعني هي قابله للديفرنشابيلتي. طيب معنى انها ديفرنشابل اتفقنا ما دام الفانكشن كونتينوس يبقى لازم تكون ديفرنشابل. يبقى معنى انها ديفرنشابل يبقى كونتينوس.
ومعنى ان هي كونتينيوس يعني قيمتها الليميت اليمين بتساوي ليميت الشمال بتساوي الايه؟ القيمه عندها. تمام؟ الثلاثه لازم يطلعوا حاجه واحده، يبقى معنى كده لما f1 equal 5 ليميت الفانكشن عند ال 1 برضه تبقى 5. واضح؟ طيب نشوف اللي بعد كده. سهله دي برضو اف داش. الحمد لله يا مستر. بص انت مين حله؟ حلتيه يا ليلى؟ هو لسه ما ظهرش، بس استنى. الشاشة لسه ما ظهرتش برضو كويس. يعني قلنا ناخد النهارده لان الاسبوع اللي جاي ده كده كله عشان اولى ثانوي النت هيقع في العالم كله. حليته، هيبقى الأولانية الأولى. هتبقى الأولى. تمام. عملنا إيه طيب؟ هنقول هنا إن F إيه؟ ليميت من H tends to 0. بتقول إيه؟ حليت. يبقى F H بلس 3. قسمت اف اتش بلس 3. أيوه ماينس F3 over H بلس ليميت when H tends to 0 F H minus 2 minus F A negative 2 تمام over A over H. خدي بالك إن دي نيجاتيف صح؟ ودي بوزيتيف، فباخد بره خلي اللي بره دي تبقى نيجاتيف. فتبقى الإجابة دي صح؟ دي كده معناها قلنا ده الريت اوف تشينج، ده اسمه ريت اوف تشينج اللي هو فيرست ديريفيتيف. قلنا هو يبقى ده كده يديني ايه؟ يديني اف داش 3 وده يديني اف داش نيجاتيف 2 وبينهم الاشاره دي بقت ماينس اهي. يبقى الاجابه الرابعه فوق. تمام؟ طيب هنا الفانكشن دي ديفرنشبل f of x equal x باور 2 بلس a وتحت a x بلس b. معنى انها ديفرنشبل يبقى انا لو جبت الديريفيتيف بتاع دي والديريفيتيف بتاع دي يبقوا ايكوال. الديريفيتيف بتاع اللي فوق تبقى 2x f داش نيجاتيف الشمال اللي هي اللي فوق 2x نحط الاكس ب 2 يبقى ب 4. طيب واف داش بوزيتيف للاكس اللي هي اليمين اللي تحت دي نعمل لها ديريفيتيف تبقى a. معنى انها ديفرنشال عند x ايكوال 2 يبقى معنى كده ان ده لازم يكون ايكوال ده، يبقى a بتكون ايكوال 4. يبقى الاي ب 4 الفانكشن ديفرنشابل يبقى الاي ب 4. طب اطلع البي ازاي؟ طلعت الاي ب 4 هو عايز اي بلس بي. يبقى انا ايه؟ معنى تاني كمان مره ما دام الفانكشن ديفرنشابل يبقى كونتينوس. ما دام الفانكشن ديفرنشابل يبقى كونتينوس. يبقى انا لما اعوض على الاكس ب 2 فوق هي نفس القيمه اللي هتجيني لما اعوض على الاكس بايه؟ ب 2 تحت. يبقى احط الاكس ب 2 يبقى 4 بلس A ده في اللي فوق. اللي تحت بحط الاكس ب 2 يبقى 2A بلس B اهو. طب انا عندي الاي ب 4 يبقى 4 بلس 4 ب 8 وهنا الاي ب 2 يبقى 8 بلس B صح كده؟ يبقى 2 تايمز 4 ب 8 يبقى B ايكوال 0. يبقى B ايكوال 0 يبقى 4 بلس 0 ها؟
تاني يبقى f of x equal 1 over x، يبقى f x equal x باور نيجاتيف 1. نعمل الديريفيتيف يبقى ايه؟ يبقى ننزل الباور نيجاتيف 1 وننقص الباور 1، يبقى هنا مديني نيجاتيف x باور نيجاتيف 2. نحط f نيجاتيف f داش نيجاتيف 1 اللي هي تبقى نيجاتيف 1. تمام. السؤال اللي بعد كده f داش 2 equals 5، يبقى f x equal ده، يبقى اجيب f داش x equals 2x plus m. x باور 2 تبقى 2x، mx تبقى m بس، وال5 تبقى 0. الاف داش 2 بقى تبقى كام؟ f داش 2 حط الاكس 2 يبقى 2 تايمز 2، 2 تايمز 2 4، 4 بلس m يبقى ايكوالز ايه؟ 5. يبقى m ايكوال 5 minus 4، يبقى m equals 1. تمام. اللي بعد كده fx equal 5 x باور 5. عايز الليميت ده، قلنا الليميت ده يعني معناه عايز f داش x، ده الفيرست ديريفيتيف f داش x، يبقى f داش x اللي هي تبقى هننزل ال 5 وننقص من الباور 1 يبقى 5x باور 4 بمنتهى البساطة. تمام. طيب هنا ال y equals كام؟ y equal x باور a باور 3x باور 1 over 4، 3x باور 1 over 4، يبقى ال y داش equal 3 times، ننزل ال 1 over 4 يبقى 1 over 4 x باور كام؟ 1 over 4 minus 1، يعني minus ايه؟ minus 4 over 4 يبقى negative 3 over 4، تبقى equal 3 over 4 x باور negative 3 over 4. يعني تحت كده تبقى ايه؟ 3 فوق اهي و4 تحت، وتنزل الاكس باور نيجاتيف 3 over 4 يبقى الفورث روت. الفورث روت اللي تحت هو الاندكس بتاعت الروت لاكس باور 3، فورث روت للاكس باور اي 3 اللي هي الاجابه تبقى دي. تمام. 26 in the triangle 2r sin theta تبقى equal ايه؟ طبعا عارف ان x over sin x equal to r، ده قانون الساين، يبقى x equal to r sin x. قانون الساين x over sin x equal y over sin y equal z over sin z equal to 2r. تمام؟ طيب اللي بعديها خدناها قبل كده في سنة أولى، يعني تعتبر حاجات مش جديدة. يبقى sin a over 3 equal 2 sin b over 5 equal sin c over 4. أنا مش عايز ال 2 دي، يبقى أعمل تايمز 2 هنا، يبقى هنا كمان تايمز 2 وهنا كمان تايمز 2، يبقى هنا تحت في 8 وهنا تحت يبقى في 10 وهنا لا سوري يبقى 5، أنا 2 راحت مع 2، وهنا تحت يبقى في 6 يبقى 6 to 5 to 8. تمام. هنا قانون الكوساين، يبقى كوساين x equal x باور 2 سوري y باور 2 plus z باور 2 minus x باور 2 over 2 yz. قال لي x equal ايه؟ equal y، يبقى x باور 2 equal y باور 2 يروحوا مع بعض، هيتفضل z باور 2 over 2yz، هتروح z من اللي فوق مع z من اللي تحت يبقى z over 2y اللي هي الاختيار B. تمام. السؤال اللي جاي ده على ايه؟ على الانجل اوف elevation اند depression.
وايه وادي تاور هنا كده اهو تقريبا. والمان كان واقف هنا بص على التاور، وبعدين مشي شوية وراح باصص تاني على التاور. تمام. قال لي ان ايه ان لقى ان هنا الانجل 25، وبعدين لما مشي شويه بقت الانجل 42. طبعا دي رايت انجل اهو. مشي قد ايه بقى الشويه اللي مشيهم؟ مشي ايه 40 متر. دي كانت 40 متر. هاجي اقول هنا ده A وB وC ودي. تمام. قلنا هنجيب الكومن سايد اللي هو الاي سي، وبعدين اقلب اجيب الاي بي. اللي مطلوب مني الهايت بتاع التاور اللي هو الاي بي، يبقى انا هجيب اي سي وبعدين اقلب اجيب الاي بي. تمام. طيب هيجي الاي سي ازاي؟ طبعا دي 42 دي اكستيريور للتراينجل اي سي دي. اي سي بي دي اكستيريور للتراينجل اي سي دي. يبقى انا هعمل 42 minus 25 يبقى 12 minus 5 equals 7 يبقى دي 17. تمام. يبقى انا هقول 40 over sin 17 equal 40 over sin 17 equal ال AC over sin 25. يبقى ال AC equal ده times ده على ده 40 sin 25 over sin 17. ده ال AC. طيب هخش على التراينجل التاني اللي هو ABC. يبقى AC over sin 90 اللي هي ب 1 equal AB over sin 42. sin 42 يبقى ال AB بكام؟ AB تبقى equals AC sin 42. تمام؟ يبقى ال AC اللي هي تبقى 40 sin 25 over sin 17 في sin 42، وبعدين نعمل approximation to nearest a unit. الهايت بتاع المنارات 37 متر. يبقى انا هجيب اي سي وبعدين اجيب المطلوب الهايت اللي هو عايزه. تمام. 90 انا عايز اجيب الاي سي ايكوال كام؟ يعني السي دي هي اللي ب 37.
تمام، عايزين المنارة تمام. يبقى هنا هنقول ايه 37 over sine 25 و 25 equal AC over A sine 122 و 27. طيب وبعد كده هقول ايه ال AC over sine 90 equal AB اللي انا عايزها بقى على ساين ايه 57 degrees و 52 minutes. يبقى ال AB اللي انا عايزه يبقى equal AC اللي هو كام بقى؟ ده على ده 37 ساين 122 degrees و 27 minutes على ساين 25 degrees و 25 minutes. ده ال AC في ساين 57 degrees و 52 minutes على ساين 90 اللي هي 1. أيوة كده طلعت 61 61 0.6 اللي هي 62 يعني. يبقى 62 صح كده، يبقى الإجابة بتاعتها فعلا كانت 62 وأنا فاكر. تمام، ادي ال 40 سؤال او ال 30 سؤال اللي احنا كانوا عندنا في الامتحان، مراجعة كاملة على لحد الشهر نص مارس.